1 2 3 نبوسو يدين le roi محمد 6 ما يحكمناش رئيس. 5 6 يحكمنا رئيس وماشي ملك 106. سميتو تجيب الرعشه يا وتبيتك بلا عشا. وما خممتيش لو كان يعول عليك، حق ربي غير تحكمك الدهشة. الو صاحبي. oui صاحبتي. سلم عليك رئيس الجزائر، اشنو سميتو؟ وقولي لي انت هي الاولى، شنو هو مصدر رزقك؟ نقول لك شنو سميتو. من بعد نقول لك من بعد. لا صافي، بلا ما تقولي لي من بعد، هذيك هي سميتو مع استبدال التاء بالطاء طبعا. يا نعس كيف اللي ضربت روحي وعلى خاطري. اللي صرا لمحرز وبلماضي مع الشعب لازم نحتفظوا به كعبره ونطبقوا على نفوسنا. مهما قدمت وضحيت وتعبت من اجل الفرحة تاعهم، في اول تعثر ليك غادي ينكروك ويدوروا عليك وتولي مشي مليح صاحبي، وخاصة إذا شافوك عاقل ومربي كيما عيسى ماندي غادي تتقايس. فإرضاء الناس غاية لا تدرك. اونغولا ضحكاتك، اونغولا ياك. هي تخيلي معايا نقول لك الكونغو، نبدا نضحك، نبدا نضحك نضحك ما نحبسش. tout simplement غتجي عندي les commentaires تقول عليا باسل. alors ما غاديش نقول لك الكونغو نبدا نضحك باش تبقاو غير نتوما الباسلين. تعجبني الدنيا كي تدور قسما بالله. انا هاد الصوالح هادو ندير لهم حسابات قبل ما نضحك عليكم وكاع، نقول الدنيا تدور نهار عليا ونهار عليهم. قادر اليوم راني نضحك عليهم، الغدوه هما يضحكوا عليهم. ال Coupe d'Afrique هادي مازال طويلة، نتوما ما ديروش حسابات غير زادمين. الجزائر oui بيها oui، ونبغي ربي يخلص وعيني تشوفوا هاي مساكين. ولاد بلادي احنا نعرفوا حاجة يسموها ربي، à part ربي ما نعرفوا والو، نعرفوا حاجة يسموها ربي وباللي ربي يخلص. تخيلوا معايا هاد la photo، راني باغيكم كاع ولاد بلادي تكون محفوظة عندكم في الالبوم. هاد الفوتو قادرين تستحقوها واحد النهار. تعمدوا اخفاء الجزائر من اشهار الكاف. الشره الثالثة اللي راهم يشروا لنا فيها باللي يا الجزائر ويا الجزائريين، اي حاجة متعلقه بالجزائر ما راناش باغينها تزيد تبان في الكره الارضية complet في العالم. ما راناش باغيين حاجة اسمها الجزائر تزيد تبان. غادي يجوا وحدين يقولوا لك تبكي، هاي la preuve، هادي preuve، راني جايب لكم فوتو تقول باللي الجزائر ما راناش باغينها. تخيلوا معايا هاد la photo، غير تخيلوا معايا ولاد بلادي، يقول كن فيكون. تخيلوا معايا هاد la photo نستعملوها ضدهم في la finale، كي تكون الجزائر تلعب في la finale ويكونوا هاد les équipes كاع تم اقصائهم ويتفرجوا على ال partie تاعنا. من حفر حفرة لاخيه وقع فيها. يا ربي يا ربي والله لاني شامها قسما بالله. العالم كامل يتأمر على بلد طوابير. وييه وراه حسن من العالم كامل يدير ليا طابور على اختي عشيري. تيقول لك الهضرة عليا والمعنى على جار على مول commentaire. وراه قلت لكم plusieurs fois خطيكم مني يا عشيري، وحق الله تراني صعيب عليكم عشيري. ما رباه شو كنت ندير؟ فيديو قصيرة موجهة لبعض الناس اللي قال لك ما قدرناش نقدموا مساعدات لسوريا لان الجزائر منعتنا. قال لك الجزائر ما خلاتش الطائرة تاعنا تفوت. premièrement كون جيت حاب صح تقدم مساعدات لسوريا كون راك قدمتها، دير ال rond-point تاعك وتفوت normal. deuxièmement كون جيت صح intéressé باش تقدم مساعدات لسوريا، الجزائر ما ديرلهاش حساب، parce que انت الامريكان اللي راهي دايرة حظر جوي على سوريا ما خفتش منها وبغيت تبعت طائرات، والجزائر خفت منها. troisièmement الحاجة اللي لازم تدخلوها في ريسانكم انه الجزائر كي قالت لكم الحدود بيناتنا مغلقة، يعني الحدود مغلقة، وما تبقاش تبقى تسنطح في راسك في اي حاجة تصرى من جهة الجزائر تشكي منها، في البوله تشكي، في الكوارث تشكي. imaginez تا الجزائر من كانت تنحرق بغيتو تقدموا لها مساعدات، قلت لكم لا ما مستحقيناش parce que الحدود مغلقة، معليش نطفوها وحدنا النار خلينا نحرقوا. كي قلنا الحدود تنغلق ça veut dire تنغلق. donc حنا في روحنا ما خممناش نخلوك تفوت على سوريا، دير ال rond-point تاعك صاحبي فوت سوريا normal. ترجلوا ماشي اي problème يصرى لكم تمسحوه في الجزائر، ولا غير تشوفوا باللي الهضرة ولات عليكم تمسحوها في الجزائر. الجزائر راهي كبيرة عليكم والسلام عليكم.